عليكم اخوت؟ لاباس؟ مزيانين؟ وحق الله العظيم لموت بخير. تا بغيت نسولكم واش نتوما عندكم نفس الاسئلة على حساب بعض اسماء ديال الاحياء والمدن في البلاد الحبيبة المغرب. تا انا بغيت واحد البلاد عندنا واحد الجهة حيليقه، وانت بغيت نعرف انا عيت من analyser، عيت ما نقول، قلت هذه 100% كتعدوا ماشي حيليقه كيتزحلقوا فيها مشات هكاك. تيقول لك حد كرت، يقول لك كل مرة اش كيقول لك، راه والله ما عرفت الاسماء. الناس كيسميو شارع السلام، شارع الجوهره، شارع فهمتي شي حاجة شوية classe، فهمتيني. دابا حنا تبارك الله الناس classe، فهمتي. مصطفى صيفط ليا ال localisation، الله يرحم الوالدين ديال ديك الدرب ديال الله يلقيها لك كحلة زحله ما فيهاش الضو اليوم قبل غدا. الله يرحم لك الوالدين، راه كتعدي تما واحد السيدة دفعت لها الجلابه خصها دوز عندها. زعما هادشي اللي عطا الله، زعما هادشي اللي كاين.